السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي سيكل دو برودكسيون شي لي تالوفيت. نبداو على بركه الله. كيف ما سبق لنا شفنا في بارتي دويت فيها على لا ريبرودكسيون، قلنا بلي شي لي زالك كاينين دو مود دو ريبرودكسيون، اما اسيكسوي ولا اسيكسوي. شفنا في لا ريبرودكسيون اسيكسوي بلي هي واحد لا ريبرودكسيون بلي فريكون ني زورغان ني سيلول سيكسويل، وهذاك الفرد اللي كتعطينا كيكون كيشبه لينا لانديفيدو زعما الخليه الام، كيكون بحالها و il se réalise soit كتحقق لنا اما باغ مولتيبليكاسيون فيجيتاتيف، يعني فراغمونطاسيون دو طال، زعما قلتي كنشدو واحد النوع ديال الطال وكنقطع منه واحد الطريف صغير وكنزرعوه في بلاصه اخرى وكينمو لينا بحال داك الطال اللي قطعنا منه داك الطرف، اولا par formation de cellules spécialisées au sport. زعما كتمنينا باغ لي سبور. دابا ندوزو لا ريبرودكسيون سيكسويي. هو كيتم بواحد الطريقه عشوائيه وكيكونوا فيه لي غاميت مال و فيميل، وكيعطيونا واحد الافراد مختلفين في الجينات ديالهم، حيت كيكونوا واخدين نص من عند الاب ونص من عند الام. لي غاميت مال سون فورمي دون دي غاميتوسيت مال او سبرماتوسيست. هادوك لي غاميت مال سون فورمي فواحد كنقولوا ليه سبرماتوسيت، و لي غاميت فيميل كنقولوا ليه اوسيست. وفي داك الفيديو اللي كان قبل اللي دويت لكم فيه على ريبرودكسيون قلت لكم اوغون، وهذا قلت لكم اوسيست. المهم هما عندهم جوج سميات، من الاحسن تكونوا عارفينهم بجوج. لو سبرماتوسيست et l'ocyste ou l'ogon pouvaient être portés par le même organisme qui est donc bisexué, qui يمكن لنا انهم يكونوا محمولين على نفس l'organisme اللي كيكون ديال المال والفيميل. لي غاميت ديال المال والغاميت ديال الفيميل كيكونوا محمولين لينا على نفس العضو، يعني كنقولوا ليه خنجه. ليسبيس اديت مونويك، ملي كيكون داك الاورغانيزم حامل لينا لي سبرماتوسيست اي لوسيست كنقولوا ليه مونويك، يعني بيسيكسي خنجه. ناخذ ليكزامبل ديال نيماليون هو واحد لاسبيس مونويك. علاش؟ حيت الاورغانيزم ديالو حامل لينا الامشاج الذكريه والانثويه. ou bien ils sont portés par des organismes différents، او لا محمولين لينا على واحد الاعضاء مختلفين. دونك انيسكسيي يعني كل جنس بوحدو. ليسبيس اديت ديويك، امتى كيكون ديويك؟ ملي كيكون كل المشيج الذكري بوحدو والانثوي بوحدو، زعما محمولين على اعضاء مختلفين، كل واحد شاد ديالو بوحدو، ماشي فحال مونويك كيكونوا بجوجهم على نفس l'organisme. Un organisme qui porte les gamétocystes est appelé gamétophyte. L'organisme qui porte les gamétocystes كنقولوا ليه gamétophyte. واللي حامل لنا لي سبوروسيست كنقولوا ليه سبوروفيت. وكاين عندنا واحد الاستثناء في لي زالغ روج، اللي حامل لي غاميت فيميل كنقولوا ليه كاربوغون، واللي حامل لينا لي غاميت مال كنقولوا ليه تريكوجين. دابا غادي نشوفو لو ميتاليزم اي l'hétérotalisme. المهم chez les talophytes, un organisme est homotalique quand il produit des organes sexuels mâles et femelles compatibles entre eux et dans l'union dans un zygote. يعني في les talophytes l'organisme كنقولوا ليه homotalique ملي كيكون عندو les organes sexuels مال و فيميل، يعني كيكون من لاسبيس مونويك حيت هذاك الاورغان ديالو فيه المال و الفيميل. انسي اون اوتوفيكونداسيون يعني كيلحقح راسو براسو حيت فيهم بجوج، عنده المال و عنده الفيميل. Par contre, les organismes hétérotaliques produisent des gamètes mâles et femelles, mais l'autofécondation est impossible. كيكون لي غاميت فال كيكون عنده لي غاميت مال و فيميل، ولكن l'autofécondation كتكون مستحيله. Il faut qu'il y a rencontre entre deux gamètes mâles et femelles pouvant de deux tâles différents. كيكونوا دابا عنده الغاميت مال و
وكيكونوا عنده الفميل، ولكن مكيتمش التلقيح بيناتهم. اشنو كيخصهم واحد لاغاميت مالو فميل ديال طال اخر، ماشي هذاك اللي هما فيه. Homotalisme. Dans le cas d'une espèce monoïque, il n'existe qu'un seul tâle bisexué dont les gamètes mâles et femelles sont compatibles et conduisent à la formation d'un zygote. يعني كيكونوا عندنا مونويك كيكونوا غير عضو واحد هاز لينا المال والفيميل بيسيكسيي وكيعطينا داك الزيغوت. اما بالنسبه للاسباس ديويك deux tâles sont nécessaires, l'un mâle et l'autre femelle, à cause de la séparation spatiale des sexes. كيكون في الاسباس ديويك كيكونوا عندنا جوج ديال لي طال، ولكن كل واحد بوحدو، المال بوحدو الفيميل بوحدو. دونك غير خصنا داك المال غير خصنا ليه فيميل اخر، وهذيك الفيميل غير خصنا ليها مال اخر. يعني من غادي نجيبوهم من نوع ديال طال واحد اخر، غيوليو عندنا 4. عندنا غير مال وفيميل ولكن مفرقين، يعني خصنا نجيبو لداك المال فيميل والفيميل خصنا نجيبو ليها مال. هذا هو لوموتاليزم ديال لاسبيس ديويك. دابا غادي نشوفو hétérotalisme bipolaire. Dans le cas d'une espèce monoïque, deux tâles sont nécessaires, un de type plus et l'autre de type moins. كيخصونا غير جوج ديال انواع ديال لي طال، واحد باش يحقق لنا لي غاميت مال وواحد باش يحقق لنا لي غاميت فيميل. Dans le cas d'une espèce dioïque, 4 tâles sont nécessaires, 2 tâles plus un mâle et l'autre femelle, 2 tâles moins un mâle et l'autre femelle. هنا كما قلت لكم قبيله اسباس ديويك كيكونوا فيه 4 ديال لي طال. علاش؟ حيت كيكون هوايا فيه كل هذاك العضو كيكون واحد محمول عليه الانثى بوحدها والذكر بوحدو، دونك كيخصونا ذكر وانثى وحدين اخرين من طال مختلف. داكشي علاش كيكونوا عندنا 4. دابا غادي ندوزو لي سيكل دو ديفلوبمون اللي بزاف منكم ما فاهمينهمش. مهم غير ركزوا معايا مزيان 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 وغادي تفهموا ان شاء الله. Une série d'événements se succède à partir du zygote, formant un cycle de développement complet jusqu'à l'apparition d'un nouveau zygote. هي واحد تسلسل الاحداث كيكون عندنا الاول الافراد في الاول، وهادي كيوقع لدوك الامشاج ديالهم الاخصاب باش يعطيونا واحد الزيغوت عاوتاني بحال هكا وهي غادا. Les algues présentent plusieurs types de cycles de développement. غادي نشوفو اول تيب ديال لي سيكل. Cycle de développement monogénétique haplophasique, par exemple Spirogia. هاد السيكل دو ديفلوبمون شنو هي مونوجينيتيك؟ يعني عندنا فيه جينيراسيون وحده. ابلوفازيك زعما كيكون فيه ابلويد، يعني كديك لا جينيراسيون اللي فيها ان سول ان. التيب الثاني سيكل دو ديفلوبمون مونوجينيتيك، يعني جينيراسيون وحده ولكن ديبلوفازيك. شنو هي ديبلوفازيك؟ يعني كيكون فيه ديبلويد، كيكون ديك لا جينيراسيون اللي كاينه دوزين. شوفوا التيب الثالث سيكل دو ديفلوبمون ديجينيتيك ابلوديبلوفازيك ايزومورف. شنو هي هذه؟ ديجينيتيك يعني فيه جوج ديال لي جينيراسيون ابلوديبلوفازيك. ابلو هي ابلويد وديبلو هي ديبلويد فازيك. كنسبقوا اللي كثر ملي كيكونوا عندنا دو جينيراسيون، وحده فيها ابلويد وحده كاينه ديبلويد دوزين ووحده فيها غير ان. اللي كثر اللي واخده نسبه كثر هي اللي كنديروها هي البديه. مثلا هنايا ابلويد اللي كانت ابلويد هي اللي كثر كنديروا ابلو ديبلوفازيك، ولا كانت ديبلويد هي اللي كثر كنديروا ديبلو ابلوفازيك. ولكن هنا زيد لينا ايزومورف. شنو هي ايزومورف؟ يعني فحال يعني 50% ابلويد و 50% ديبلويد. داكشي علاش كنزيدو هاد ايزومورف. اما الا ما كانتش ما غاديش نديرو هاد ايزومورف وغادي نسبقو اللي كثر.
اللي واخد نسبة كتر. هنا عندنا ليكزومبل ديال اولفا صافي. يعني دابا مونوجينيتيك قلنا جينيراسيون وحده، دي جينيتيك دو جينيراسيون، و ابلوفازيك بالنسبه لهاد الجينيراسيون وحده كتكون اما ابلوفازيك ولا ديبلوفازيك. ابلوفازيك يعني كيكون فيها ابلويد، و ديبلوفازيك كيكون فيها ديبلويد. وملي كيكون عندنا دو جينيراسيون، هذيك اللي لا فاز اللي واخده كشر هي اللي كنبداو بها اما ابلو ديبلوفازيك ولا ديبلو ابلوفازيك. ايزومورف ملي كيكونوا فحال فحال، كيكونوا فحال فحال بدا باش ما بغيتي اما ابلو ديبلوفازيك ولا ديبلو ابلوفازيك، وغير تزيد هاد ايزومورف راهم فحال فحال. دابا غادي نشوفو سيكل دو ديفلوبمون دي جينيتيك ابلو ديبلوفازيك هيتيرومورف. شنو هي دي جينيتيك؟ قلنا يعني هذاك لو سيكل فيه دو جينيراسيون، وحده دو زين وواحد لا جينيراسيون فيها غير ان سول ان. ابلو ديبلوفازيك هيتيرومورف، شنو هاد هيتيرومورف؟ زعما مختلفين. ابلو ديبلوفازيك داوين على هادي على هاد لافاز. يعني هنا شنو قلنا كما قلت لكم قبيله باش بادين ابلو ديبلوفازيك، يعني ديك لافاز اللي فيها ان سول ان هي اللي كتر ابلويد. ابلو ديبلوفازيك بادين بابلو عاد دازو ديبلو. هاد هيتيرومورف هي مختلفين صافي. عندنا ليكزومبل ديال لاميناريا، قلنا دي جينيتيك دو جينيراسيون ابلو ديبلوفازيك ايتومورف، هادو هي مختلفين. و ابلويد هي لا فاز لي كبيره. غادي نشوفو سيكل اخر، سيكل دو ديفلوبمون تري جينيتيك ابلو ديبلوفازيك ايزومورف. تري جينيتيك يعني فيه 3 جينيراسيون. ابلو ديبلوفازيك ايزومورف يعني فحال فحال. هاد لا فاز ديال لابلويد و ديبلويد قد 50% 50%. دابا غادي نشوفو واحد ليكزامبل باش تزيدو تفهموا. هذا واحد ليكزامبل ديال لاسيتابولاريا. عندنا في الاول واحد الجاميتوفيت دو زين، هذاك فيه واحد الجاميتوسيست مال و فيميل، ومن بعد ما وقع لهم الميوز جات الفيكونداسيون ولاو عندنا واحد لي غاميت ان سول